بصوا يا حبايبي، تعالوا بقى اتفرجوا على الايه، الجلاش الجميل ده. بصوا انا مقطعه عليه وفلفل وطماطم. شوفوا عامل زي البيتزا ازاي. ده جلاش، ده جلاش. شوفوا بقى يا جماعه الايه جمال الجلاش وايه وحلاوته. نحط الكابتن محمد كده عشان عايز ياكل. انا قطعته عشان يبقى ايه، سلكته كده من الجناب عشان يبقى سادة. وعملنا معاهم برضو مكرونه ايه، وراهم مكرونه بالشوربه يا محمد، ومكرونه بالشوربه. تمام. حطيت كده الكابتن محمد. هنحط برضو الطبق التاني عشان انا كمان هاكل معاه، لان انا اصلا بعشق الجلاش جدا على فكره، بحبه جدا. عشان كده مزوقه ومظبطه كده، اعمل زي البيتزا. شوفوا بقى الطماطم والفلفل والحاجات الحلوه عامل زي البيتزا ازاي. بسم الله اهو. ايوه يا كابتن محمد، بس انا بحب اللحرف يا جماعه، مش عايزه اخد اول من نص ان انا بحب اللحرف. بسم الله. بصوا بقى الجمال. وريهم بقى يا محمد احنا حاطين عليهم الطماطم ازاي والفلفل. وهنحط ايه، وهنحط حاجه ساقعه. نحط فيروز، نحط فيروز يا استاذ محمد. تعالوا بقى يا جماعه دوقوا معانا بقى الجلاش التحفه ده، ومكرونه والله زي العسل. مكرونه بالشوربه جميله جدا. تعالوا بقى شوفوا معانا ايه احلى اكل. سلام.